السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم المولى يا أحبابي، أهلا بكم. أحمد صالح وفي لقاء جديد في صناعة المحتوى الاحترافي في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. اليوم مثل ما شاهدنا في بداية الفيديو هذا الانترو البسيط والجميل كيف ممكن ننشئه ونصممه في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. مزايا بسيطة وإمكانيات بسيطة ممكن نطلع منها مخرجات غاية بالجمالية. فكرة اليوم كيف نعتمد على الانيميشن الموجود في البرنامج ونعمل هذا العرض الجميل ونخرجه كفيديو ويكون معنا انترو لقناتنا، انترو لعروض تقديمية ومشاريع بنشتغل عليها، ممكن يكون عبارة عن هوية بصرية خاصة فينا. فقبل ما نبدأ بهذا اللقاء تكرما ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل مشاركة لهذا الفيديو، وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. وأيضا يا أحباب القلب يلي بيحب يتابع هذا الدرس باللغة العربية، بوصف الفيديو بإمكانك تنتقل إلى الفصل يلي أنت بتحتاجه، سواء كان إلى اللغة العربية أو إلى اللغة الإنجليزية أو أنك ترجع إلى المقدمة. ففقط أنت أنقر على عرض المزيد لحتى تتابع الوصف، رح تشوف الفصول الموجودة، أو من خلال المؤشر الزمني أو التايم لاين لهذا الفيديو بإمكانك الانتقال مباشرة إلى الشرح باللغة الإنجليزية أو الشرح باللغة العربية. وهذا العهد يلي وقع علي أمام الله ثم أمامكم، بحيث أنه أنا أخدم كل الناس يلي محتاجين يتعلموا هذه الأفكار بأي وجهة بفضلوها وبيرغبوها. فيلا مع بعض حتى نبدأ على بركة الله بعد الانترو بلقائنا المتميز لهذا اليوم. أهلا بكم أصدقائي مرة تانية في برنامج مايكروسوفت باوربوينت وفي صناعة المحتوى الاحترافي في برنامج باوربوينت. بداية الخلفية يلي استخدمناها هي عبارة عن الكثبان الرملية السوداء. فممكن يعني بهذه العبارة أنك تبدأ بالبحث وتشوف العديد من الصوريات. رح نستخدم اليوم هذه الصورة. رابط لنتائج البحث رح تكون موجودة بوصف هذا الفيديو لحتى ما تتعذب كتير بالبحث. رح ننقر باليمين وبنختار نسخ الصورة وبنتوجه إلى برنامج باوربوينت. رح أنقر باليمين وبتوجه إلى فورمات باك جراوند أي تنسيق الخلفية، تمام، وبنختار بيكتشر يعني أنا بدي أعبئ الخلفية بصورة، وبنختار كليب بورد أي الحافظة فيتم تعبئة الخلفية بهذه الصورة. تمام لحد الآن. رح أتوجه إلى قائمة الانسيرت ومن شيبس اللي هي أشكال رح نختار الشكل الدائري وبنكر مع السحب لحتى أرسم دائرة وأنا ضغط على مفتاح الشيفت وليكن معي مثلا بهذه المساحة. ممتاز. بتوجه إلى الشيب فورمات ومن المحاذاة رح نختار إليجان سنتر وإليجان ميدل لحتى يكون معي شكل بمنتصف الشريحة بالضبط. رح نصغر مع مفتاح الكنترول وعجلة الماوس عجلة الفأرة، اضغط كنترول مع الشيفت وبنكر الزوايا. لاحظ الآن مقبض الزوايا وبكبر لحتى أنا أعمل تكبير على خارج مساحة الشريحة بالضبط، بحيث أنه الدائرة تتضمن بداخل الشريحة. فينا نعمل شوية شفافية من هذا المكان عشان الموضوع يكون واضح لنا بالضبط. ممتاز جدا جدا. وأنا محدد على الدائرة بختار كنترول زائد دي دائرة تانية وأنا محدد عليها طبعا الدائرة الجديدة. نختار إليجان سنتر وإليجان ميدل. برجع بضغط كنترول مع الشيفت وبنكر مع التحريك للداخل عشان حنرسم دائرة تانية. ممتاز. كمان بختار كنترول زائد دي وبرجع إلى إليجان سنتر وإليجان ميدل. بضغط كنترول مع الشيفت وبنكر مع التحريك أيضا للداخل. ممتاز. برجع كمان بختار كنترول زائد دي ونختار إليجان سنتر وإليجان ميدل. أضغط كنترول مع الشيفت ومنصغر إلى الداخل بهذا الشكل. كمان برجع بختار كنترول مع الدي وبتوجه إلى إليجان سنتر وإليجان ميدل اللي هي المحاذاة. بضغط كنترول مع الشيفت وبصغر إلى الداخل لحتى نحن نرسم مجموعة دوائر بهذا الشكل، عددهم 1 2 3 4 5 دوائر. الآن رح نحدد الدائرة الصغيرة ومتوجه إلى قائمة الانيميشن ومفعل البانل الخاص بجزء الحركة. تمام. بتوجه إلى اد انيميشن إضافة حركة، وعندي حركات التوكيد، في عندي النمو والتقلص رح أنقر عليها واختارها. بداية رح نختار يكون عندي الحركة تبدأ الحركة مع السابق بمدة زمنية ولتكن بمقدار 1. رح أنقر باليمين وأتوجه إلى Effect Options اللي هي خيارات التأثير.
موضوع بدء وانهاء المتجانس ببدأ بوضع الارقام التالية اللي هي 0.5 يعني على المنتصف. تمام، نفس المبدأ 0.5 ايضا الى المنتصف، وبنعمل عكس تلقائي. اما موضوع الاعادة او التكرار بمقدار حركتين، يعني التأثير يعيد نفسه كم مرة؟ مرتين، وانقر على اوكي لحتى يكون معنا التأثير بهذا الشكل. ممتاز. الآن بحدد على الصورة نفسها أو بنحدد على الشكل نفسه الدائرة الصغيرة، وبجي بختار ناسخ الحركة، بنقر دبل كليك على ناسخ الحركة. تمام، وبنضيف التأثير مرة على كل هذه الدوائر. بعد ما قمنا إضافة الحركة على كل الدوائر يا أصدقائي، أصبحت معي الحركة بهذا الشكل. لو نقلنا الآن وشغلنا كل التأثيرات لصارت معي الحركة بهذا الشكل. لكن أنا الآن محتاج يكون في عندي تأخير للحركات، يعني كل حركة تظهر بمعزل عن الحركة السابقة. خليني أكبر هذه شوي حتى فقط إضافية نوعا ما يكونوا يعني نوعا ما متوازنات. جميل. الآن الحركة الأولى تبدأ يعني أثناء التشغيل مباشرة، الحركة الثانية تبدأ يعني بنسبة تأخير معينة، فبجعل التأخير مثلا 0.1. تمام، وعندي الثانية تبدأ بعد المنة 0.2، وعندي هون 0.3، وأخيرا 0.4. نسبة تأخير عن الحركات مع بعضها البعض. شاهد الآن النعومة والجمالية بهذه الحركة. هذا هو التأخير اللي نحن رغبنا فيه، أو يعني حاولنا نعمل هذا التخصيص لحتى ما يكون حركة الأشكال مع بعضها البعض بل بنسبة تأخير معينة. الآن بحدد كل هذه الأشكال مع مفتاح الشيفت، بحددهم كله مع بعضهم البعض. تمام، وبتوجه إلى قائمة التنسيق. تمام، والتعبئة بنختار سلايد باك جراوند فيل، أي تعبئة بصورة الخلفية، لحتى يتعبوا معنا بصورة الخلفية. لكن بنشوف إنه في عندي حواف موجودة اللي هو موضوع اللاين. بجي إلى اللاين بختار نو لاين. تمام، فالآن احنا لو رجعنا إلى الحركات وأعطيت تشغيل حتى شفنا هذا المظهر الجميل. خلينا نكبر شوي وشغلنا مرة تانية لحتى نشوف هذا التأثير الجميل لحركة الخلفية. وهذا البند الأول من لقائنا اليوم. رح أتوجه إلى قائمة الإدراج، ومن شيبس اللي هي الأشكال نختار شكل المستطيل ذو الزوايا المستديرة. أضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب لحتى أرسم مستطيل بأي مساحة أنت بترغب له. بختار له بدون خط رسم، يعني بدون حواف رسم. أما التعبئة بختار يكون عندي لون من الخلفية لكن لون يكون غامق شوي. بختار قطرة الألوان وليكن عندي مثلا هذا اللون. بتوجه إلى الشيب فورمات، ومن إليجان نختار سنتر، ومن إليجان أيضا نختار الميدل. راح نتوجه إلى التنسيقات وبنجي إلى الشادو وبنختار ظل، وليكن عندي ظل إلى الأسفل اليميني من هذا المكان بالضبط. نبدأ بإعداد ما يلي. أول شيء الشفافية بجعلها 0، والحجم نتركه 100 مثل ما هو، والبلور بنزيده إلى نسبة 80 نقطة، وأما البعد بيكون بحجم 70 نقطة. واللون نختار طبعا اللون الأسود مثل ما أنا شايفين بالضبط لحتى نحصل على هذه أو هذا الظل الموجود بهذا المكان. الآن احنا خلنا فقط نغير اللون الرئيسي، يعني خلني أغير اللون، ناخذ اللون أكشف حبة عشان توضح معانا ملامح الرسمة بالضبط. الآن مثل ما أنا شايفين هذا الظل الموجود بهذا المكان. بختار كنترول زائد دي، يعني من الشكل نفسه بختار كنترول زائد دي، وبنختار تعديلات بسيطة لموضوع الظل. يعني رح نغير اللون إلى اللون الأبيض، هذا اللون الأبيض، وبجعل الزاوية تكون عندي 225 عشان تكون بالزاوية المقابلة تماما، وبنرفع شفافية إلى نسبة 80% عشان يكون عندي فقط موضوع الإضاءة. الآن بحدد على مع مفتاح الكنترول أو الشيفت بحدد الشكلين مع بعضهم البعض، وبنختار إليجان سنتر وإليجان ميدل، وبختار كنترول زائد جي عشان يكونوا معنا شكل واحد، وبرجع مرة تانية بختار إليجان سنتر وإليجان ميدل حتى يكونوا في وسط الشريحة بالضبط، وأحصل على مظهر جميل مبني على الظل والإضاءة. الآن باختصار رح نجيب معنا الصورة والتكست ونبدأ بوضعهم بهذا المكان. بعد ما ننتهي بشكل كامل بإمكاننا أن نحدد هذا الجروب. أضغط مفتاح الشيفت وبحدد الصورة مع النص الأول ومع السلوغان، وبختار كنترول زائد جي. الآن رح نبدأ بموضوع الحركات. طيب رح أتوجه إلى قائمة الانيميشن وأنا محدد على هذا الشكل كامل، ونختار زوم، تأثير
زوم. بختار يكون عندي إياه مع السابق وبسحبه يكون عندي إياه في بداية التأثيرات بالضبط، والمدة الزمنية ولتكن على سبيل المثال 0.7. فالآن نحن لو شغلنا راح يكون معنا الظهور بهذه الجمالية. الآن حتى نعمل خروج تأثير الإنهاء برجع بحدد عليه مرة تانية وبنختار Add Animation، وعندي هذه تأثيرات الإكزيت أو الخروج، وعندي أيضا الزوم. نفس المبدأ برجع بسحبه إلى تاني تأثير ويكون عندي مع السابق، وبنختار السرعة 0.7. أما موضوع الانتهاء بسحبه لحتى يكون معنا وين بنهاية هذا التأثير، يعني بقدر عرض دورتين لكل حركة دائرة. تتذكروا في البداية نحن قلنا بعيد الحركة مرتين. كم مرة معيد الحركة؟ مرتين، بحيث هو عند اللي ينتهي مرتين يبدأ بإيش؟ بالخروج. خلني أنقر على البداية ونعمل تشغيل، هذه مرة وهذه مرتين، وبيخرج مع المرة الثانية ليكون معنا بهذه الجمالية. بس اللي انتهينا من هذا العرض الجميل، خلنا نشغل ملء الشاشة ونشوف التأثير للإنترو كيف أصبح معنا. نبدأ بعملية تصدير إلى مقطع فيديو وأصبح الإنترو جاهز. بنتوجه إلى فايل وبنختار إكسبورت Create a Video، وبنختار الدقة اللي انت محتاجها وبضغط على Create a Video، بنحدد مكان وبعطي اسم وبنقر على سيف لحتى يبدأ البرنامج بتصدير الفيديو ويصبح جاهز للعمل. والآن رح نبدأ بشرح نفس الدرس كاملا لكن باللغة العربية. أهلا بكم أصدقائي مرة تانية في برنامج باوربوينت وفي الواجهة العربية. راح أبدأ من جديد باختيار شريحة عمل فارغة أو شريحة جديدة. بنرجع الآن إلى الموقع لحتى نبدأ بوضع الصورة. أنقر باليمين وبتوجه إلى نسخ الصورة وبرجع إلى برنامج باوربوينت، أنقر باليمين وبنختار تنسيق الخلفية. تمام، بجي بعطيه تعبئة صورة وبنختار يكون عندها من الحافظة لحتى يتم تعبئة الخلفية بالحافظة. ممتاز جدا جدا. خلنا نصغر العمل شوي. بتوجه إلى إدراج، ومن أشكال رح نختار الدائرة، أنقر مع مفتاح الشيفت وحتى أنا أرسم دائرة بأي مساحة معينة. بختار القلم بدون خط رسم من البداية عشان ما نعيدها بنهاية العمل. الآن بتوجه أيضا إلى تنسيق الشكل، ومن المحاذاة بختار محاذاة إلى الوسط ومحاذاة إلى المنتصف. أضغط كنترول مع الشيفت من الكيبورد وبنقر مع السحب لحتى نوسع رسمة الدائرة إلى خارج إطار الشريحة بالضبط. نفس المبدأ بتوجه إلى تنسيق الشكل وبجعل منها شفافية عشان نشاهد مع بعض كل الأشكال التالية. تمام. طيب، وأنا محدد على الدائرة الكبيرة بضغط كنترول زائد دي وبرجع مرة تانية وبنختار محاذاة إلى الوسط ومحاذاة إلى المنتصف. أضغط كنترول مع الشيفت وبنصغر حتى إضافية وليكن معي مثلا بهذا الشكل. برجع بختار كنترول زائد دي وبختار محاذاة إلى الوسط ومحاذاة إلى المنتصف. أضغط كنترول مع الشيفت وبنصغر أيضا حتى إضافية، وبرجع بختار كنترول زائد دي ومن محاذاة إلى الوسط ومحاذاة أيضا إلى المنتصف وكنترول مع الشيفت وبنصغر إلى هذا الشكل. وأخيرا كنترول زائد دي بختار أيضا محاذاة إلى الوسط ومحاذاة إلى المنتصف وكنترول مع الشيفت وبنصغر حتى إلى الداخل لحتى نحصل على الخمس دوائر اللي نحن شايفينهم. الآن بتوجه إلى قائمة الحركات وبنفعل جزء الحركة لحتى نبدأ بوضع الانيميشن الخاصة لهذه الدوائر. بجي بحدد الدائرة الأولى. تمام، وبنتوجه إلى إضافة حركة، وقلنا أنه في عندي تأثير توكيد اسمه نمو وتقلص. بنقر عليه مرة واحدة وبختار يكون عندي بدايته مع السابق. أنقر باليمين وبتوجه إلى خيارات التأثير. تمام، وقلنا أن البدء وأنهاء المتجانس بضبطهم على المنتصف 0.5 وأيضا عندي هون 0.5. تمام، وبنفعل الأمر العكس التلقائي. أما التوقيت والتكرار بجعله بمقدار فقط لمرتين يعاد هذا التأثير. أنقر على أوكي لحتى يطبق معي الحركة. طبعا نضبط المدة الزمنية للعرض الأول أو للشكل الأول بمقدار 1 ثانية. الآن بتوجه إلى ناسخ الحركة، بعمل دبل كليك ومنطبق نفس الحركة على كل الأشكال البقية. بعد ما ضبطنا المدة الزمنية لكل العناصر بعطي سكيب لحتى نحن نخرج من ناسخ الحركة تماما. الآن بجي إلى التأثير رقم 2 أو الدائرة الثانية وبعطي نسبة تأخير بسيطة هي بمقدار 0.1. تمام، وبجي على التأثير اللي بعده وبختار نسبة تأخير 0.2، والتأثير اللي بعده بختار 0.3، وأخيرا بختار نسبة تأخير 0.4. فلو شغلنا الآن الكل مع بعضه البعض راح نشوف هذه الجمالية.
طيب الآن راح نحدد كل هذه دوائر مع مفتاح الشيفت، وبتوجه إلى تنسيق الأشكال وبختار تعبئة خلفية الشريحة أو تعبئة بخلفية الشريحة، يعني عبئ كل هذه الأشكال من الصورة الموجودة بخلفية الشريحة. فالآن نحن لو شغلنا راح نشوف التأثير بهذه الجمالية. طيب ممتاز جدا جدا. صف عندي الآن موضوع رسمة الشكل يلي راح نوضع عليه اللوجو. خلني أتوجه إلى قائمة الإدراج، ومن أشكال بنختار شكل مستطيل ذو الزوايا المستديرة، أضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب لحتى أرسم هذا الشكل. بتوجه إلى المحاذاة وبختار إلى الوسط وإلى المنتصف. ممتاز جدا. بختار له بدون إطار. أما التعبئة قلنا راح نختار لون من ألوان الخلفية، فبختار أداة القطارة وبنحدد أي لون ممكن يناسبنا لهذا الموضوع. بتوجه إلى التأثيرات الخاصة بالظل. تأثيرات الخاصة بإيش؟ بالظل. خلني أختار ظل إلى الأسفل، يعني ظل إلى هذه الزاوية، هذا هو الظل. نجعل الشفافية بمقدار 0 والضبابية بمقدار 80 نقطة والمسافة وليكن عندي 70 نقطة. أما الزاوية هي 45 لحتى نحصل على هذا الظل نحن يلي شايفينه. بختار كنترول زائد دي أي تكرار مرة تانية، ومنغير لون الظل إلى اللون الأبيض، ومنغير الشفافية إلى نسبة تقريبا 80%، وموضوع الزاوية بنعكسها إلى 225 عشان تكون عندي إيش بالأعلى. ممتاز جدا جدا. بحدد الآن الشكلين مع بعضهم البعض وبختار محاذاة إلى الوسط ومحاذاة إلى المنتصف، وبعمل كنترول زائد جي ليصيروا معي شكل واحد، وبرجع بعيد مرة تانية محاذاة إلى الوسط ومحاذاة إلى المنتصف. الآن بتضيف العناصر اللي أنت محتاجها، وليكن خليني أضيف لوجو حكاية شغف على عجل وأرجع لكم. بعد ما ضفنا اللوجو بحدد الآن الشكلين الخاصات بالخلفية، أضغط شيفت وبحدد مع اللوجو وأيضا بعملهم جروب. بنتوجه إلى إضافة الانيميشن أو الحركات. بتوجه إلى قائمة الحركات وبنختار زوم. بسحب التأثير إلى البداية وبجعل بداية تكون عندي مع السابق، والسرعة وليكن 0.7. فالآن نحن لو شغلنا راح يكون الظهور بهذا الشكل بالضبط. برجع بحدد مرة تانية على الشكل وبنعمل إضافة حركة، هذه إضافة حركة. وعندي من تأثيرات الخروج أيضا في عندي زوم اللي هو التكبير والتصغير. كمان بسحب إلى البداية وقلت انه نختار مع السابق، تمام، وبجعل ايضا 0.7 المدة الزمنية لاستغراق التأثير، ولكن انه نحن نسحبه الى نهاية تأثير الدوائر، يعني بعد ما تلف الدوائر مرتين يبدأ بها الخروج مع نهاية الحركة الثانية بالضبط. والآن نحن لو شغلنا راح يكون معنا العرض بهذه الجمالية يا أصدقائي. وبس اللي انتهينا باختصار. بتوجه إلى قائمة ملف وبنختار تصدير وبنختار إنشاء فيديو، بنختار الجودة وبنعطي إنشاء فيديو، بنحدد المسار وبنكتب الاسم وأنقر على حفظ لحتى يتم تصدير هذا الانترو كفيديو جاهز للاستخدام إن شاء الله. أتمنى يا رب أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد. فتكرموا لا تنسوني من التفاعل والدعم، وألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.